Good evening, ladies and gentlemen. مساء الخير وأهلا وسهلا فيكم. Thanks for being here. شكراً لحضوركم. أول شيء بحب رحب بالفرقة الموسيقية. Let's give a big hand for the musical band. We start by Mr. محمد العبد الله on the violin. إنسية ملك. خالد خليفة cello. نايف رافع نايف. ظافر الطويل. Wow! I see Zafir is very popular. Well, one more time, Zafir طويل. Mr. Jamal Sinno, Kanun, another famous guy at the Roulette. John Morshison, contrabass. We have Nazir al-Masri, كاتم محمود كامل طبلة, and Johnny Faraj. We have the choir, beautiful ladies, Zahra Zabadi and Nisma Muhammad. The one and only Maulawi in the United States, Adnan Muhammad Tarakji. Well, after all, you've heard a little bit of what they can play. I guarantee you that will be a great night. لما نقول موشحات وقدود أكيد بنكون عم نحكي عن حلب وعن الطرب الحلبي اللي هو نادر جداً جداً لأنه صعب واللي قدروا أتقنوه كانوا كتير قليل بينعدوا على الأصابع لأنه هالطرب هيدا بده جهد كبير. اللي أتقنوه دايماً منلاقيهم أشخاص كبار بالعمر مخضرمين مرق عليهم سنين من الجهد والتعب والمثابرة, أخذوا وقت كتير تقدروا يوصلوا للي وصلوا له مش بسهولة. القدود الحلبية شيء صعب كتير, بده حفظ, بدهم يحفظوا قصائد موشحات, اشياء صعبة حتى مش سهلة للدينة, بس بدهم يوصلوها بطريقة حلوة وسلسة للدينة للناس تحبها. القدود الحلبية والموشحات مش بس بتاخد جهد من الفنان حتى يحفظ, بتاخد منه جهد بده يوقف على المسرح بعض الأوقات 10 ساعات. كلنا منعرف أكيد بأنه أحدهم دخل على الجينيس بوك ب11 ساعة على المسرح, صباح فخري أكيد اللي هو الليجند القدود الحلبية. اليوم عنا حالة خاصة, شاب حلبي بأول عمره, منه كبير, فينا نقول مخضرم لأنه فنياً وموسيقياً هو حداً كتير مجتهد وكتير واصل, حداً مثابر, حداً بعمره الصغير قدر إنه يتعلم اللي تعلموه اللي هن عمرهم كبير. حالة خاصة جداً. حلمه إنه يوصل هاللون الحلبي مش بس للعرب ببلاد الاغتراب, حلمه إنه يوصل هاللون للغرب, لكل حدا ما بينطق بلغة الضاد. بده يخلي
حابب إنه كل إنسان غربي يسمع ويحس بالنغم الحلبي. حدوده السما، هيك فينا نقول عنه. اجتهاده كتير كتير كبير، خلى كتار من الناس يوثقوا فيه. غنى على كتير مسارح، أستراليا، فنزويلا، كندا، بأوروبا، اليوم هو بأمريكا. غنى على عدة مسارح ثقافية وتراثية. اليوم وبدعوة خاصة من مستر روبرت براونينغ اللي هو له 43 سنة بيقدم فنانين وبيشتغل مع فنانين من حول العالم، من الهند، من إيران، من البرازيل، من المغرب والجزائر، من كل دول العالم، ما في أي تحديد، يعني كل المحيطات. أعجب بهالإنسان وقرر بأنه يحط إيده بإيده ويوصله. على القليلة حس بأنه هالإنسان عنده شيء مميز. وأنا بقدر لكم بأنه أنا كمان، أنا مني مقدمة ولا مذيعة، أنا فنانة مثل هالفنان، مطربة، بس لقيت بهالإنسان فن راقي، لقيت مثابرة واجتهاد وفن مميز جدا جدا، ما عنده حدود، صوته ما بيوقف بمطرح، ما عنده إنه خلصوا المساحات، ما بتخلص المساحات عنده. بشرفني إني يكون الليلة هون عم بحضر أول شيء، لأنه هالشي بيزيدني خبرة وبغذي الروح، واللي هو أهم شيء. بشرفني يكون هون لحتى كمان أقدمه، مش بس إني أحضره. اسمحوا لي قول شوي بالإنجليزي للأشخاص اللي هن ما عم يفهموا علينا. بحب لكم للي ما بيعرفوا مين مستر براونينغ. مستر روبرت براونينغ حدا اشتغل لمدة 43 سنة، عنده لمدة 30 سنة بالورد ميوزك انستيتيوت. قدم كتير فنانين، كتير كتير، وهو اللي معنا الليلة، وهو اللي جمعنا الليلة. So when we say موشحات and قدود, we would be talking about Aleppo and the tarab that flows from Aleppo. It's very rare to master it due to its complexity. And the ones who are capable of mastering are very, very few. And mostly elder people, because howling requires strong vocals and high magnitude. It also requires to memorize lots of poetic lines, depending on the ability to improvise for long hours of performance. This creativity certainly requires a lot of effort and perseverance. Today is a special day. A talented young man from Aleppo, with only the sky being his limit, is on his way to success regardless of all the circumstances he had to endure. We all know the war in Syria. He dreams of singing to the whole world. Among countries like Australia, Venezuela, Canada, his voice has touched many souls. Today, he's in the United States on many cultural stages, and through a special invitation from Mr. Robert Browning, who's been in this field for 43 years, in a profession working with all singers from all over the world and continents. Very professional and international, but retained its beauty through the voice of this young man. I would like you to know that I'm not a host, not a presenter. I'm a singer as well. I have honor of sharing the stage tonight with my dear friend who has proven to possess through vocal beauty. To possess through
vocal beauty, I will keep my words to a minimum and let you enjoy his beautiful voice. Thank you. I would love to invite Mr. Browning on the stage to welcome you all. I know he has few words for you, and he will be introducing our star for the night. Mr. Browning, the stage is for you. Thank you, Doris. Thank you. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to another of our concert series at Roulette. On behalf of Roulette and on behalf of Brooklyn McCann, and I'd like to thank all of you who have helped to promote this concert and have helped to keep our concert series going. I heard Wajde at a performance here a few months ago, and I said, oh my God, it reminds me of the first time that I brought over Sabah Fakhri, and we did a performance in 1992 at Town Hall in New York. And I said to everybody, you know, I heard this young voice the other day, and it sounded like, you know, I was going back, not just to 1992, but way, way back to the 1930s. So I was happy to be able to organize this concert as part of a series of concerts devoted to Arabic music from Syria, from Iraq, and later in the spring from Yemen. And I would like to, we're trying a little experiment here, which we haven't done before. It's so difficult with poetry from old poetry in particular, ancient poetry. And people, even, I know that many Arabic speakers in the audience probably don't understand all of this language. So we've attempted to make some English translations so that at least you get an idea. For the first three songs, we don't want to do it throughout the concert because it's going to interrupt the whole flow of things, but for the first three songs, you'll get about an idea of the love poetry that is being sung. And I thank Farzad Amazugza, who actually helped to translate these very difficult songs. I would like to thank also the National Endowment for the Arts, the New York State Council on the Arts, and all the many friends who have donated to keep this concert series going for the last 5 years here. And so, will you now please welcome Wajde Ayub.
الغيث إذا الغيث هما جادك يا زمان الوصل في الأندلس يا لا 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 يا لا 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 ليل يا ليل لم يكن وصلك إلا حلما لم يكن في الكرامة وخلصة المختلسين يا لا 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 يا لا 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 ليل يا ليل حين لذ الأنس مع حلو اللماح حين يا لا لا يا لا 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 ليل يا ليل هجم الصبح هجوم الفرس هجم الصبح هجوم الفرس يا لا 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 يا لا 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 ليل يا ليل لو كنت تدري ما الحب يفعل الوصل يوما ما كنت تمخليل يا ليل يا عيني يا ليل الوصل يوما ما كنت تبخل ظبي كحيل حلو المحيا ظبي كحيل حلو المحيا الغصن منه إما سيخجل إما سيخجل ليل يا ليل يا عيني الليل الغصن منه إما سيخجل يا من هواه أضنى فؤادي يا من هواه أضنى فؤادي كالبدر
تخشى الرمدان. الغصن إذا رآك مقبل سجدا، والعين إذا رأتك تخشى الرمدان. يا من بوصاله يداوي الكبدا، ما تفعله اليوم تلقاه غدا، ما تفعله اليوم تلقاه غدا. يا غصن نقاه مكللا بالذهب، أفديك من الرداء أمي وأبي. يا غصن نقاه مكللا بالذهب، أفديك من الرداء أمي وأبي. إن كنت أسأت في هواكم أدبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي. لو صادف نوح دمع عيني غرقا، أو شاهد لوعة الخليل احترقا. لو صادف نوح دمع عيني غرقا، أو شاهد لوعة الخليل احترقا. لو حملت الجبال ما حمله، لو حملت الجبال ما حمله. صار دكا وقر موسى صاعقا، صار دكا وقر موسى صاعقا. يا من سألك عن الهوى كن عادل، حذرت بلا وخلي عقلك عاقل. يا من سألك عن الهوى كن عادل، حذرت بلا خلي عقلك عاقل. واسمع مثلا من منتبه لا غافل، واسمع مثلا من منتبه لا غافل. الحب أذى والعشق سم قاتل، الحب أذى والعشق سم قاتل. يا غصن نقاه مكللا بالذهب، أفديك من الردى بأمي وأبي. يا غصن نقاه مكللا بالذهب، أفديك من الردى بأمي وأبي. إن كنت أسأت في هواكم أدبي، إن كنت أسأت في هواكم أدبي. فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي. فالعصمة لا تكون إلا لنبي. على شرب المدام بين باب الغرام شربها يغري السقام والجفا كل حرام. قد حلا شرب المدام بينها باب الغرام، قد حلا شرب المدام بينها باب الغرام. شربها يغري السقام والجفا كل
أنا شمر للصلاة
حق الدين يا عيسى وحمادي ردي عليه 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 غنوا معي ردي ردي عليه هلا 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 ردي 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 يا روحي ردي ردي هلا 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 ردي ردي عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي يا عيني ردي ردي يا روحي ردي ردي يا عيني ردي ردي يا خيطة ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي يا عيني ردي يا روحي ردي والنبي ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي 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 عليه ردي يلا سوا